السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يوتيوب؟ معكم فهمي من قناة ايرون سبيكس. رجعنا لكم بأول فيديو تعليمي للقناة. طبعا الفيديو الأول كان هو عبارة عن انترودكشن، كان قبل سنة. صارت كم مشكلة هيك، وصراحة خسرت التحفيز والتشجيع. لكن بإذن الله هذا الفيديو هو البداية الرسمية للقناة، وإن شاء الله من هالفيديو حنكمل مع بعض للنهاية إن شاء الله، وكل واحد يوصل لهدفه. فبسم الله نبدأ أول فيديو، عنوانه شرح السعرات الحرارية وتقسيمها وأنواعها. اوكي، السعرات الحرارية بنسمعها كثير في حياتنا اليومية. ما هي السعرات الحرارية؟ هي عبارة عن وحدة طاقة، وهي وحدة حرارية، وهي عبارة عن مقياس الطاقة الحرارية التي يحتاجها الجسم، وعن طريق إحراق هاي المواد الغذائية اللي احنا بنتناولها باليوم الجسم بياخذ طاقتها منه. ما هي السعرات الحرارية؟ هي عبارة عن مجموع من أقسامها، يعني تتم حساب السعرات الحرارية من مجموع من أجزاء. ما هي أجزاء السعرات الحرارية؟ هي عبارة عن كربوهيدرات ودهون وبروتين. دائما بنسمع انه البروتين، جرام البروتين هو عباره عن 4 سعرات حراريه، جرام الكربوهيدرات 4 سعرات حراريه، جرام الدهون 9 سعرات حراريه. لكن ما معنى هذا في الحياه الواقعيه؟ طب بنقسم السعرات الحراريه زي ما قلنا الى الكربوهيدرات والدهون والبروتين. هدول الثلاثه يسموا بالقيم الغذائيه. طب يعني تقسيم السعرات الحراريه يعطيك القيم الغذائيه وليس العكس. القيم الغذائيه بالانجليزي يسموا ماكرونوترينتس، بالاختصار يسمى ماكروز. هذا هو الاختصار الدارج في هاي الايام. فلو سمعتوني بعدين بحكي عن الماكروز اعرف انهم هدول الثلاث شغلات. نيجي الان عند شرح هذا الجدول. هو عباره عن نيوتريشن فاكس، يعني السعرات الحراريه وتقسيمها. هذا الجدول بنشوفه على اغلب الاطعمه الموجوده في السوبر ماركت. احنا اخذنا هذا المثال، هو عباره عن شرح تقسيم زبده فول سوداني، علبه زبده فول سوداني. عشان نفهم ايش هو الشغلات هاي لازم احنا نوضح لكم هذا الجدول. اذا وضحنا لكم اياه ان شاء الله بكون عندكم فكره سريعه عن القيم الغذائيه. طيب نيجي عند السيرفينج سايز، مقدار الحصه الواحد 30 جرام 2 تيبل سبون، يعني ملعقتين طعام. هو عباره عن مقدار الحصه الموصى بها منظمه الصحه العالميه. طبعا مقدار الحصه تختلف من كل نوع طعام لاخر. منظمه الصحه العالميه بتشوف انه هذا الاكل او هذا الصنف الواحد يعني يفضل انه الانسان الطبيعي الافريج بيرسون انه يستهلك منه طبعا ملعقتين طعام. يجي عند سيرفينج بير كونتينر، مقدار الحصص الموجوده في هذا نوع الطعام 15. ما معنى هذا الكلام؟ يعني اخذنا 15 ضربناها في 30 بيعطينا 1500 جرام، يعني كيلو ونص. مقدار الحصص كلها الموجوده او حجم علبه فول سوداني فيها هي عباره عن كيلو ونص. نيجي عند شرح القيم الغذائيه تحت. طبعا هذا الشرح القيم الغذائيه بيكون مقدار الحصه الواحده اللي هي ملعقتين طعام فقط، مش كل العلبه. نيجي عند السعرات الحراريه في الملعقتين طعام 190 سعره حراريه. كيف جابوا هذا الرقم؟ تعالوا معي بنشوف. طبعا في الحصه الواحده فيها بروتين 3 جرامات، فيها كربوهيدرات 11 جرام، فيها دهون 14 جرام. الان نبدا سريعا كل قيمه غذائيه، ايش الفائده منها وايش اللي بتساعد عليه. في عندكم بروتين، ومعروف البروتين هو عباره عن القيمه الغذائيه لبناء الكتله العضليه ويقوي جهاز المناعه. الكربوهيدرات هو عباره عن الجزء، هو عباره عن القيمه الغذائيه المفضله للجسم للطاقه، اللي هو المين سورس الطاقه. الدهون هو عباره عن هو اللي ينظم الهرمونات الجسم ويقوي جهاز المناعه، وهو مش لا يعتبر مصدر طاقه، لكن يساعد مصدر الطاقه الاساسي اللي هو الكربوهيدرات على وظائفه اليوميه. زي ما احنا نشوف في الحصه الواحده مكتوب بروتين 3 جرامات، كربوهيدرات 11 جرام، الدهون 14 جرام. خلينا نشوف الان من وين تشكلت هاي السعرات الحراريه. طبعا زي ما احنا قلنا في الاول، جرام البروتين 4 سعرات حراريه، جرام الكربوهيدرات 4 سعرات حراريه، جرام الدهون 9 سعرات حراريه. فاحنا لو جينا حسبنا ان البروتين 3 جرامات ضرب 4 بيعطينا 12 سعره حراريه، الكربوهيدرات 11 جرام ضرب 4 بيعطينا 44 سعره حراريه، الدهون 14 جرام ضرب 9 سعرات حراريه الجرام الواحد بيعطينا 126. لو جمعناهم الثلاث بيعطينا 190 سعرات حراريه. 190 سعره حراريه. ما معنى هذا الكلام؟ معناه انه في المستقبل، وان شاء الله حنيجي نشرحه في فيديوهات قادمه، لا تهتم كثير في السعرات الحراريه، لانه اي تركيبه من القيم الغذائيه ممكن تعطيك سعره حراريه مختلفه. فمثلا لو احنا اخذنا جدول ثاني
مش زبده فول سوداني، لو اخذنا مثلا لصدور دجاج او علبه تونه، فاحنا بنشوف انه القيمه الغذائيه العليا فيها البروتين، مع ذلك بتعطيك نفس السعرات الحراريه، فالسعرات الحراريه لا يعتبر مقياس مثالي لانك تحسب كم انت بتدخل على جسمك من اكل. فبالتالي حتى انك انت تكون عارف وين جسمك بيتجه، حتى انك تكون متحكم تحكم كامل في جسمك وتعرف ايش اللي بيدخل على جسمك، لازم انت تكون متبع او تتبع القيم الغذائيه اللي هي الكربوهيدرات والدهون والبروتين، وليس فقط السعرات الحراريه، لانه زي ما قلنا هي لا تعتبر مقياس دقيق للطعام والاكل اللي بتدخله انت على جسمك. طبعا في الحلقات القادمه باذن الله حنشرح هذا الكلام كله، اذا ما فهمتوا اي شيء تحت طبعا حطوا لي اي اسئله، ولا تنسوا السبسكرايب واي اسئله والفولو عشان الفيديوهات الجديده، وشكرا لكم. فالقيم الغذائيه أربعة، عشان الجرام الواحد يعطينا 4 سعرات حرارية، 44 سعرة حرارية، 14 في 9 كم؟ 90 36 100 126 26 صح؟ يعطينا 1500 معناها كيلو ونص. هي عبارة عن حجم علبة فول سودس. أخذنا هذا المثال عبارة عن علبة نيجي الآن نشرح كل قيمة غذائية، إيش الفائدة منها وإيش بتساعد. نبدأ قصيرة.